هذه الطائرة تبدو وكأنها تضحك، لكنها تنقل طائرات كاملة بداخلها. تعرف على طائرة إيرباص بيلوجا، واسمها الرسمي إيرباص A300 شرطة 600 ST سوبر ترانسبورتير. سميت بهذا الاسم لأنها تشبه حوت البيلوجا الأبيض، وهي واحدة من أغرب الطائرات التي تم تصنيعها على الإطلاق. فقط انظر إلى حجرة الشحن، أنبوب ضخم بقطر 7.4 متر وطول 37.7 متر، كبير بما يكفي لنقل أجزاء كاملة من طائرات A320 و A350 وحتى أجزاء الصواريخ والأقمار الصناعية. مقدمة: الطائرة لا تفتح بشكل عادي، بل ترتفع للأعلى بزاوية تقارب 90 درجة، وكأن البيلوجا تبتسم لك. وبفضل محركين قويين يمكنها حمل 47 طنا من الشحنات والإقلاع بوزن يصل إلى 155 طنا. لكن بسبب تصميمها الفريد لا تستطيع الطيران على ارتفاعات عالية مثل الطائرات العادية، فعادة ما تحلق على ارتفاع أقل من 30,000 قدم لتقليل الضغط على هيكل الطائرة. كل عام تنفذ أسطول طائرات بيلوجا أكثر من 800 رحلة لنقل القطع بين مصانع إيرباص في أنحاء أوروبا. ومن دون هذا الحوت العملاق قد تتوقف خطوط إنتاج إيرباص بالكامل. قد لا تكون الأسرع أو الأجمل، لكن لا توجد طائرة أخرى تستطيع القيام بعملها. إذا اضطررت لشحن جناح طائرة كامل، هل ستثق بالبيلوجا لنقله؟ شاركنا رأيك في التعليقات.